أهلا نجد. هلا وسهلا. نورتينا. نور نورك حبيبتي. السلام عليكم. وعليكم السلام دكتور. كيف حالك؟ أنا تمام، كيف حالك أنت دكتور؟ الله يخليك. يا هلا وسهلا. أهلا وسهلا كلكم. أهلا بك. نورتينا. نورك. أنت رقيتك تكفر؟ اوكي. وش تعرف عن المحطة 7 وش ثاني؟ ايش تقصد بالمحطة 7؟ محطة 7؟ إيش هي محطة 7؟ محطة 7 وش سؤال رياضيات ولا وش؟ هل وقفت عند المحطة 7؟ عند محطة 7. ما أدري والله وش المحطة 7 بس إنه أحب رقم 7. المحطة 7. What does that mean؟ ايش المحطة 7؟ ايش المحطة 7؟ محطة 7 ممكن محطة القطار اللي توقف عند وزارة الإعلام. ظهروا رواد الفضاء. أنقذها السعودية في دول جنوب شرقي آسيا. مناطق مخصصة للمرح. تسعة 8 7 6 5 4 3 2 1 انطلاق. نحن الآن نرى ما هو ممكن لنتمنى كل التوفيق لسبيس إكس. كمذيع نشرات وأخبار يعمل بشكل يومي من استوديو الأخبار. تلعب السعودية دورا رئيسيا في خلق فرص الاستثمار في عالم مختلف. تعرف كل التطورات اللي تعيشها البلد بشكل يومي، تتابعها بشكل آني. ونحمد الله على ما من به علينا من نعم كثيرة وعلى ما تحقق من إنجازات ضخمة في مختلف الأصعدة. أنا أقول لك هذا العام هو عام الإنجازات مليء بالتحديات مليئة بالأحداث. إصرار. إيش ممكن توصفينه هذا العام؟ سنة النجاح، سنة الرضا. سنة مزدهرة جدا بالحقيقة. سنة بالنسبة لنا سنة مهمة. عام جميل باستثناء أني كبرت سنة. كانت سنة حلوة الحمد لله، فيها كثير من الإنجازات. أفضل سنة في حياتي الحمد لله. عام 2023 حقيقة كان مليء بالأحداث. تقدم عجيب. أقول لك أنا لو أغمض وأفتح ألقى شيء جديد. هذا مع وجود تحديات كانت حقيقية في سنة 2023. حقيقة كان عام مليء وحافل في الأعمال. والله هذا العام لا يكفي بيت، هذا العام يحتاج إلى قصيدة. شهد أكبر عدد من الأخبار الإيجابية اللي قرأتها في حياتي عن السعودية. بلادنا أداء تاريخيا في الربع الأول من عام 2023 نمواً بنسبة 64%، وسنواصل العمل في مسيرة التحول الاقتصادي وفق مستهدفات الرؤية، وإن ما تحقق من نتائج إيجابية يبشر بمزيد من النجاحات لتحقيق إصلاحات اقتصادية وتقوية المركز المالي للمملكة بما يعزز النمو الاقتصادي الشامل لبلادنا. بشكل شبه يومي خبر أو خبرين عن تطورات استكمال المشاريع، لحظة افتتاح مطار البحر الأحمر الدولي وتدشين المرحلة الأولى في التشغيل، فوز بمنافسات. أنا بالنسبة لي ما توقعت نفوز بالبطولة. فرحة الشعب وفرحة أهلي وفرحة الأسرة. ميزانيات إيجابية. استطاع القطاع الغير نفطي أن يحقق نمو منفرداً ومنفصلاً عن أداء القطاع النفطي. قمم ومؤتمرات تستضيفها في السعودية في كل المناحي، شهادات دولية متوالية عن النجاحات اللي تحققها السعودية. حظية في هذا العام 2023 باعتراف دولي مهم جدا. المملكة السعودية هي الدولة الوحيدة اللي وضعت برنامج رواد فضاء
في أقل من 7 أشهر. ميداليات ذهبية في منافسات أولمبية. يعني الصراحة كان يعني في صوت بداخلي إني لازم أجيب الذهب. كم كبير جدا من الأخبار الإيجابية، وهذه ملاحظة أنا أؤكد لك أنه لافتة في غرفة الأخبار. لقد حققت بلادنا مراكز متقدمة في العديد من المجالات، بما في ذلك تقدمها في أكثر من 50% من مؤشرات التنمية المستدامة للأمم المتحدة، وتطور الاقتصاد السعودي ليكون الأسرع نمواً. الاقتصاد السعودي في عام 2023 أعتقد أنه أعطى أفضل إشارة على مستوى الإصلاحات الاقتصادية منذ انطلقت الرؤية. 2023 استضافنا الألعاب القتالية. 2023 فزنا باستضافة كأس آسيا. 2023 فتحنا 4 ملاعب جديدة. 2023 تم تخصيص أندية. استطعنا أن نصل بأعمالنا في مركز الملك سلمان للإغاثة والإنسانية في هذه السنة إلى 94 دولة، واستطعنا أن نقدم إجمالي 2650 مشروعاً بتكلفة إجمالية قاربت من 6.5 مليار دولار. وفي هذه السنة تحديداً المملكة العربية السعودية تتبوأ المركز الثالث في تمويل العمل الإنساني على مستوى العالم، وتحتل المركز الأول في تمويل البرامج التنموية على مستوى العالم. 2023 سنة بالنسبة لنا سنة مهمة، لأنه هي كان فيها تدشين أول وجهات البحر الأحمر السياحية، ومن ضمن المشاريع اللي دشنت كان مطار البحر الأحمر الدولي كمرحلة أولى للتشغيل، وبالتزامن مع تدشين أول منتجعات سياحية داخل المشروع. احنا اليوم في 2023 نسبة الدعم في المؤسسة ونسبة الدعم اللي موجودة الآن هي 85%. المنشأة والله الحمد في اليوم في عام 2023 حققت نجاحات كبيرة. إنتاجنا كان من 6 كيلو، اليوم أصبح 2 طن في اليوم. نخدم والله الحمد المملكة العربية السعودية ككل، نخدم دول الخليج كاملة. دخلنا باريس، يعني أنا كان بالنسبة لي وشلون بروح باريس وأعرض منتجي، شفنا الناس كيف تتعجب من المنتج، هذا منتج سعودي، نعم هذا منتج سعودي، وبكل فخر. فاليوم أصبحنا مصدرين الحمد لله في عام 2023. إن بلادكم ماضية في نهضتها التنموية وفق رؤية 2030 وبرامجها الطموحة التي ستسهم بمشيئة الله في محافظة المملكة على مكانتها المتقدمة عالمياً، وتحقيق المزيد من التطور والازدهار وتوفير سبل الحياة الكريمة للمواطنين، وكذلك نمو في الناتج المحلي الغير نفطي. ودائما القطاع الغير نفطي مرتبط ارتباط مباشر ولصيق في القطاع النفطي، يعني زادت أسعار النفط كل الأنشطة الاقتصادية تزود، كل الأنشطة الاقتصادية تتحسن. إذا انخفضت الإيرادات النفطية، انخفض أسعار النفط، كل الأنشطة الاقتصادية تنخفض. في عام 23 هو العام اللي بدينا نشوف إنه لا، انخفضت أسعار النفط وانخفضت الأنشطة الاقتصادية المرتبطة بالقطاع النفطي، مع ذلك القطاع الغير نفطي حقق نمو جيد، بل أكثر من جيد، حقق نمو بالمتوسط بحدود 6%، بينما القطاع النفطي تراجع حوالي 17%. وهذا أنا أعتقد في رأيي الشخصي أن أبرز النجاحات اللي حققها الاقتصاد في خلال فترة طويلة، وهذا تنبئ أنه إن شاء الله الإصلاحات الاقتصادية أنها أتت ثمارها. PIF, when the Crown Prince became the chairman back in 2015, we had $150 billion assets under management. Today we're around 650 billion, and our target by the end of 2025, we want to go to $1 trillion. We have established so far about 71 companies. كما يسرني أن أعلن عن استثمار صندوق الاستثمارات العامة في 4 أندية سعودية. شفنا آثار هذه الاستثمارات وآثار هذه القرارات مباشرة على طلبات نقل الدوري السعودي، على المتابعة، على المشاهدة. من بعدها تم انطلاق الاستثمار في جلب لاعبين عالميين ورفع قيمة الدوري السعودي. أكثر من 120 دولة ستشاهد أو شاهدت أو ستشاهد الدوري السعودي، أكثر من 138 قناة ناقلة للدوري، وهو ما سيعطي زخم كبير لهذا الدوري، وسيرافق أيضا النقلة الكبيرة فيما يخص نوعية اللاعبين وأيضا نوعية الصفقات التي قامت بها الأندية السعودية لحد الآن. وما زالت كنا نتحدث سابقا عن الدوريات الخمسة الكبرى اللي هي الإسباني والإيطالي والإنجليزي والألماني والفرنسي، اليوم أصبحنا نتحدث عن دوري سادس كبير في العالم هو الدوري السعودي. ربما
الذي صار ينافس حتى في قيمته الدوري البلجيكي والدوري الفرنسي. النموذج اللي صار في السعودية نموذج أنا بالنسبة لي هو النموذج المثالي. شركات تبع الصندوق هو صندوق سيادي سعودي، والشركات هذه تملك حصة 75%. تكلم على صندوق الاستثمارات العامة وأندية الأربعة الكبار، فما راح يتأثر بتأثر الأحداث الخارجية للتاجر نفسه. فأنت ما راح تعيش في يوم من الأيام إنك تصحى كمشجع لأحد الأندية تصحى من النوم تلقى فريق يلعب في الدرجة الثالثة. أعتقد أنه السنتين القادمة في ظل استمرار هذا المنهج راح نشوف الدوري السعودي حيتطور إلى أكثر من كذا، راح يكون ربما واحد من أفضل 5 دوريات حول العالم، وهذا يدل على الاهتمام في الاستثمار الرياضي. احنا نعرف انه السعوديه اليوم مهتمه في الاستثمار الرياضي ليس فقط في قطاع كره القدم، وانما في قطاع الجولف وقطاع التنس والفورمولا وغيرها من السباقات والاستضافات الرياضيه. ما حد كان يتوقع السعوديه؟ ما حد كان يتوقع، وبنشوف الشاشه مكتوب توقعات المحللين. كانت كلهم 3-0 3-0 4 معلقين كلهم 3-0. مجموعتنا كانت أصعب مجموعة يمكن صارت في تاريخ كأس العالم. أنا بالنسبة لي ما توقعت نفوز بالبطولة، يعني أي لاعب يتمنى يكون مكاننا. إنك تمثل الوطن يعني شيء تاريخي مرة، شيء تفخر فيه حتى لو أنت ما حققت إنجاز. مجرد اختيارك أصلاً كان شيء عظيم مرة. أكبر حدث رياضي وطني بمشاركة أكثر من 8,000 لاعب ولاعبة يتنافسون في 45 رياضة أولمبية من جميع أنحاء المملكة. أيضاً الآن في الألعاب السعودية أتيحت الفرصة لجميع الرياضيين على كافة الرياضيين، سباحة، تايكوندو، جودو، كاراتيه، إنه بيجون ما يلعبون في دورة الألعاب السعودية. 9-6 years old kids have that opportunity to meet with the best in the world when they meet Cristiano Ronaldo or they meet the top athletes that come. That's opportunity. إنك تتمرن مع مثلا رونالدو أو بنزيما أو كوليبالي أو اللاعبين اللي حققوا منجزات كبيرة جدا في مسيرتهم، وتجي تتمرن معه وتجد إنه أيضاً في التمرين هو أحرص منك، رغم إنه حقق كل شيء، يعني ما يحتاج إنه يبرهن شيء جديد. لكن هذه الشخصيات تؤثر بالإيجاب على اللاعبين السعوديين تحديداً صغار السن، إن أنت لما تبي تصبح لاعب عظيم بالمنجزات الكبيرة اللي أنا حققتها، ترى الموضوع ما يجي في يوم وليلة. راح يكون في تركيز هام على ممارسة الرياضة مثل ما كان موجود في جودة الحياة اللي كواليتي اوف لايف. عدد الممارسين قاعد يكثر سنة بعد سنة، دخول العنصر النسائي في الرياضة أصبح يزداد سنة بعد سنة. نتكلم مثلا عن الرياضة النسائية، عندنا أكثر من 60 اتحاد يحظى بالألعاب النسائية. نتكلم عن اتحاد كرة القدم، صار فريق المنتخب النسائي لكرة القدم مصنف في الفيفا. عندنا كلثوم حنتول حققت الميدالية الذهبية للألعاب القتالية قبل فترة. مجرد شعور إنك تمثلي المنتخب هو أكبر فخر، يعني مسؤولية مرة كبيرة. كنت أتدرب صباح ومساء ويعني بشكل جدي. طبعاً هذه راح تكون يعني أول امرأة سعودية في الملاكمة تحقق الذهب. أول ما الحكم يبدأ يقول بوكس خلاص التوتر كله يروح، خلاص يبدأ هنا بس شعور بس تبغي تفوزي. طبعاً المواجهة الأخيرة كانت مع الإمارات، الصراحة ما كان بالساهل، يعني كان شوي في ما شاء الله يعني في تحديات، يعني هي برضه تبغى تصير أول إماراتية وأنا برضه أبغى أصير أول سعودية، فصار كان يعني شوي النزال مرة كان قوي. يعني الحمد لله فزت بالميدالية. ليس هناك مستحيلاً في القاموس السعودي، أنه كل شيء ممكن مع العمل، مع الاستمرار، مع التخطيط، مع الاستعانة بالخبرات المحلية والدولية، مع مزج كل هذه المعارف مع بعضها والتخطيط طويل المدى. أعلن المركز الوطني لتنمية الحياة الفطرية في السعودية اكتشاف الثقوب الزرقاء في البحر الأحمر، بالإضافة إلى إطلاق برنامج لدراستها والمحافظة عليها. لماذا الثقوب الزرقاء تعتبر حدثاً عالمياً؟ لأنها نادرة الوجود على مستوى العالم، وإذا بعض الدول اكتشفت ثقباً أزرقاً ضمن مياهها الإقليمية تعتبره حدثاً عالمياً، فما بالك أن هناك
اكتشاف لأكثر من 20 ثقب. طبعا الثقوب الزرقاء هي عبارة عن تشكيلات من الشعاب المرجانية صاعدة من قاع البحر إلى السطح وعلى شكل حلقات، وهي تمثل بيئات ذات خصوصية عالية، بالذات تعتبر ملاذات لبعض أنواع الدلافين والسلاحف البحرية ولحمايتها من الافتراس أو ملاذ لغيرها من الكائنات. الآن نروح لمحمية عروق بني معارض، تعتبر المحمية النموذجية الأولى في السعودية في الجزء الجنوبي الغربي من صحراء الربع الخالي. هذا الموقع المهم جدا والمتفرد على مستوى العالم حظي في هذا العام 2023 باعتراف دولي مهم جدا بانضمامه إلى قائمة التراث العالمي الطبيعي، وهذه القائمة من ضمن قوائم اليونسكو تعتبر من أصعب القوائم لأنه يجب أن يحوز الموقع الذي يعد موقع تراث عالمي طبيعي على طبيعة متفردة على مستوى الكوكب، على مستوى الكرة الأرضية. كيف تنعكس على وجود البشري في المناطق المحيطة أو أيضا على اقتصاد المملكة العربية السعودية. المحميات جزء من منظومة تحسين نوعية الحياة. المحميات تعطي فرصة للغطاء النباتي للتجدد، وأيضا تعطي فرصة للكائنات الحية للتجدد. هذا التجدد يساعد على نقاء الهواء. أول مطار في المملكة وقد يكون في الشرق الأوسط يعتمد على طاقة متجددة نظيفة. ما احنا مشبوكين بشبكة الكهرباء. الفيول أو الوقود الطائرات المستخدم سيتم تقديمه في المطار في وقود طائرات مستدام. فهذه واحدة من الأشياء المميزة لمطار البحر الأحمر. المساحة الإجمالية لمشروع البحر الأحمر يعادل مساحة دولة اللي هي بلجيكا، فمشروع ضخم. فالأهمية الاستراتيجية للمطار غير أنه يقدم بوابة وصول جوي لجميع المشاريع السياحية، فهو كمان حيكون عامل اقتصادي محفز للاقتصاد المحلي. عينت شركة البحر الأحمر للتطوير الشركة المطورة لأحد أكثر مشاريع السياحة المتجددة طموحا في العالم إحدى الشركات العالمية المتخصصة في تشغيل المطارات كمشغل لمطار مشروع البحر الأحمر المتميز والمنفرد. على أن تقوم الشركة بإدارة عمليات صالات المطار ومنطقة الطيران وخدمات الطيران وإدارة المرافق والأنشطة التجارية، إضافة إلى خدمات الشركات والخدمات المالية. جت فترة أنه من كثر التفكير وأنا جالس أجهز للدوام مثلا الصباح ولا شيء، كنت أطلف نفسي وأسأل هل هنقدر نتكلم عن الإدارة وزملائي اللي معي، هنقدر نشغل المطار في الوقت المحدد في 21 سبتمبر 2023؟ كان الضغط عالي، خصوصا أنه التاريخ كان مضغوط شوي، منطقة صحراوية خالية تماما في منطقة معزولة، فالأمور اللوجستية في توفير الموارد، توفير استقطاب بعض الكفاءات، فكان في مرحلة داوت شوي. لكن كان عندنا التفاؤل لما نيجي نخش في العمل ونخش في سير الأعمال ونخش في الاجتماعات نبدأ نفكر في حلول، فيرجع لك التفاؤل مرة ثانية، تقول لا شوف العالم شغالين ليل نهار، كلنا شغالين، هنقدر. وطالما انك تقدر تقول انك هتقدر راح تقدر، والحمد لله قدرنا ونفذناها في الوقت المحدد في 21 مثل ما كان مقرر لنا. رحبت وجهة البحر الأحمر بأول زوارها عبر طائرة السعودية التي تتزين بشعار البحر الأحمر. إيش كان شعور عبد العزيز في استقباله والرحلة؟ تذكرها؟ أي أذكرها، أنا نزلت على ركبي وسجدت شكر لله في وقتها، ما كانت لحظة ما أنساها في حياتي. هبوط أول طيارة، يعني حتى من كثر ما قلبي كان يدق حسيت إنه بيغمى علي من الحماس. مو توتر شيء، إحنا واثقين بالشغل اللي سويناه الحمد لله، وكان على أعلى مستوى بشهادة الجميع. طالما إنك أنت تخطط وتشتغل وبتعاون من الجميع، شوف فين صرنا وين وصلنا وفين قادرين إن إحنا نوصل في المستقبل بإذن الله. وصلنا الفضاء، فما في شيء راح يوقفنا. الصاروخ خلاص صار جاهز والكبسولة فوق واحنا خلاص جوا. الآن يبدأ العد التنازل. 3 2 1. في خلال 8 دقائق تقريبا حنبدأ نحن كرواد نحس بجاذبية الصورة،
كأنك أنت تترفع من المقعد هذا وأنت الآن في الفضاء. كانت الخطة أن تكون التجارب هذه أنها تكون عن طريق أحد الرحلات العلمية سواء لناسا أو لشركة أكسيوم اللي تذهب إلى محطة الفضاء الدولية من غير رواد. تلقيت اتصال وذكر لي أن ممكن المشروع البحث حيتم تحت رواد فضائيين سعوديين، وكان هذا صراحة يعني هذا اللي أعطى نوع من الحماس أكثر. يعني أنا لما قالوا لي كنت شاكك في الموضوع، هل يتم؟ هل ممكن في الوقت هذا في وقت يعني قصير، إنه في رحلة معروف إنها حتتم في خلال سنة. تجهيزاتنا للرحلة على قولتهم في كفة، ولقاء سمو الأمير في كفة أخرى من ناحية التحفيز والدعم. أول كلمة قالها أنت رائدة الفضاء، أنت أول رائدة فضاء سعودية. أحس إن لما هو قالها وسمعتها منه إحساس مرة خيالي. زي ما تقول أخوك الكبير يفخر فيك ولا أبوك ويستقبلك وأنت على يعني توك مسوي شيء كبير جدا. خلاص على أعتاب الذهاب لرحلة ومرحلة تاريخية، فهمتكم وأنتوا الآن أخذين معاكم طموح كل السعوديين وحماسهم. هي رحلة الفضاء علمية في الحقيقة وليس مجرد يعني وصول للفضاء. انعدام الجاذبية أو الجاذبية الصغرى تتيح للعناصر أنها تأخذ راحتها بحيث أنها تطفو تبعد من بعضها، بحيث أنك تقدر أنت تعدل وتشوف وترى التفاصيل. طبعا معرفة مدى الاستجابة الالتهابية والمناعية تحت ظروف الجاذبية الصغرى، كيف تتغير بالنسبة للأرض. في نتائج أولية بينت أن هذه النماذج الخلوية تعكس عدة أمراض، بأن يكون هذا يستخدم كنظام تكييفي تحت الجاذبية الصغرى، ويستخدم في استكشاف الأدوية التي يمكن أن تعادل أو تعالج التغيير الغير صحيح في الخلايا. في اقتصاد متزايد للفضاء، في تطلعات وبعضها قريب جدا وبعضها على مدى طويل أكثر. فالبحث العلمي الآن له أبعاد كثيرة، كيف ممكن يساهم في التطور الاقتصادي، في الاقتصاد المعتمد على المعرفة، كيف إنه ممكن يساهم في تقدم الدول. جاء المركز الأول الحمد لله في مفوف سعودي أرابيا، وجيت قمت الجماعة كلهم حضن في حضن، والشماغ راح فيها على طول جيت عدلت شماغي وعدلت البشت وكملت ولفيت البشت، والعالي يعني هالبشت لفة البشت هذه يعني سببت صدى. مشروعي هذه السنة اللي اشتغلت عليه في آيسف كان في مجال الكيمياء، واشتغلت على محفز كهربائي لإنتاج الهيدروجين. كانت رحلة البحث يعني تقريبا استمرت 7 شهور، وكنت في جامعة الملك فهد للبترول والمعادن. كنت فعليا كل يوم، حتى بعض المرات يعني السكيورتي كان يجي يقول لي إن حبيبي يلا خلص وقت الدوام تحتاج إنها تطلع. فهذا اللي اشتغلت عليه بشكل مختصر، إني سويت المادة هذه يعني جديدة، وبإمكانها أنها تجي تفصل الهيدروجين من مياه البحر بكفاءة عالية وتكلفة منخفضة. الهيدروجين هو وقود بإمكاننا إحنا نجي نستخدمه كمصدر للطاقة، كان يعني البنزين كان النفط، ولكن الفرق في الهيدروجين أنه جدا نظيف أو أيضا يعني صديق للبيئة، بمعنى أنه ما يسبب أي انبعاثات كربونية ممكن أنها تضر البيئة. أيضا الشيء يعني أنا أشوف أحد النقاط البارزة في المشروع هو أساسا مجال الهيدروجين نفسه، ومجال يعني استخدام الهيدروجين كوقود. بالنهاية المملكة الآن قاعدة يعني تستثمر بمئات الملايين الآن مشاريع ضخمة في نيوم مثل أكسجون والقائمة لا تنتهي، تعتمد على طاقة الهيدروجين. شعوب الأرض كلهم ينتظرون مشاريع نيوم الكبرى أن تتحقق، لأنه مشاريع نيوم ليست مشاريع للمملكة العربية السعودية، هي مشاريع للإنسانية، مشاريع للكرة الأرضية، مشاريع لتثبت أن الإنسان قادراً على إحداث التغيير. نحن نعرف أن هناك تحديات، العالم كله يعايش هذه التحديات ويجابهها، ولكن هناك فرق بين أن أعرف هذه التحديات ولا أعمل شيء للوصول لتحسين
الوضع وبين أن أعرف هذه التحديات وأيضا أجابه تحديات أخرى لمعالجة هذه المشاكل وتحسين الوضع وإيقاف التدهور. My mandate from my leadership is very clear. Saudi Arabia's foreign policy is a tool for its domestic prosperity. That is the top priority. How can we deliver sustainable prosperity for the Saudi people? Everything we do on the foreign policy issue must be focused primarily on that. And that of course means protecting our interests, building partnerships, but it also means building a stable, secure region. وهذا يعكس أن السعودية تملك سياسة خارجية متوازنة، وعنوانها الرئيسي هو السعودية أولاً. لا يمكن أن نفهم أو نستوعب عمق وحجم الحراك السياسي الدبلوماسي اللي قادتها السعودية في عام 2023 من دون ما نشوف بلغة الأرقام أنه أكثر من 60% من زعماء وقادة الدول حول العالم زار السعودية بدءا من يناير 2023. السعودية أصبحت في منتصف العلاقة بين كافة القوى العظمى في العالم، وهنا نتحدث عن الصين، الولايات المتحدة الأمريكية، وعن روسيا الاتحادية. تؤكد المملكة العربية السعودية على ضرورة الالتزام الدول بميثاق الأمم المتحدة ومبادئ الشرعية الدولية، وتطلعها نحو مستقبل أفضل للبشرية على أساس الاحترام المتبادل لسيادة الدول واستقلالها وقيمها، وعدم التدخل في شؤونها الداخلية، وحل الخلافات بالطرق السلمية، وعدم اللجوء للقوة أو التهديد بها. إن رؤية المملكة 2030 تهدف إلى تعزيز الجهود في البناء والتطوير بما يلبي تطلعات أجيالنا المقبلة، ويسهم في تمكين المرأة والشباب، وينمي قدرات الإبداع والابتكار، ويرسخ قيم الانفتاح والحوار والتسامح والتعايش. السعودية لديها قاعدة واسعة من العلاقات الدولية التي تسمح لها رعاية مصالحها ورعاية أولوياتها على المسرح الدولي عبر توثيق علاقاتها مع كافة القوى الدولية الفاعلة، وعدم ارتهانها لمحور واحد، وعدم تعاملها مع تحالفات تحد من قدرتها على ممارسة مرونة سياسية. حرص المملكة العربية السعودية وخادم الحرمين الشريفين سوي العهد على السودان وعلى استقرار السودان وعلى أمن السودان. السعودية لعبت دورا أساسيا في أزمات العالم، خصوصا الأزمات التي اشتعلت في السودان والحرب الأهلية التي انفجرت في هذا البلد في أبريل الماضي، وكيف كان للسعودية دور رئيسي في تخفيف حدة الأزمة السياسية والإنسانية في هذا البلد منذ اشتعال الأزمة. وهنا كان إشكالات كبيرة جدا في إدخال المساعدات بسبب القتال والصراع، وأصبح هناك ضحايا، جرحى، مستشفيات خرجت من الخدمة، تعطلت 50% من المستشفيات، 60% خرجت عن الخدمة في الخرطوم تماما. أصبح هناك إشكال كبير جدا في قضية التعامل مع الجرحى. حيث قامت السعودية بجسر بحري وبري وأيضا جوي ساهم بتخفيف حدة الأزمة إنسانيا، سواء في عملية الإجلاء التاريخية غير المسبوقة لعشرات الألوف من الأجانب والسودانيين والبعثات الدبلوماسية والحالات الإنسانية. كانت أزمة مؤلمة جدا، وكان التحدي هو في إيصال المساعدات، وأيضا احتضانها للعديد من جولات المفاوضات بين طرفي الصراع، وأيضا القيام بدور الوسيط من أجل وقف إطلاق النار. الحقيقة شاكرين على موقفكم هذا اليوم وعلى تعاونكم في الوصول إلى هذا الاتفاق، وأهل السودان منتظرين هذا، وهذا إن شاء الله في خير كثير. ويعني تعرفون أنه الدم هذا غالي، والدم السوداني غالي، وأنتم تغلونه أكثر من أي أحد. واليوم لمدة 12 ساعة تمكنت الأجهزة السعودية من الوصول إلى أحد المفقودين. بحكم عملي الصحفي الميداني هذا العام كنت قريب جدا
من انخراط السعودية إنسانياً مع عدد من الأزمات، أولاها ربما في فبراير الماضي الزلزال الغير مسبوق الذي ضرب تركيا وشمال سوريا. كنا من أول الواصلين في الجسر الجوي، نزلنا في غازي عنتاب الأقرب إلى الزلزال، كنا أول من دخل سوريا، فتحنا المعبر اللي يدخل على سوريا بالتعاون مع السلطات التركية للمساعدات. وهذا كان تحدي كبير في تلك الأزمة، لأن الظروف اللوجستية وأيضا الظروف السياسية كانت معقدة للغاية، فكان من الصعب جدا دخول المساعدات الدولية إلى الشمال السوري. لكن السعودية بثقلها السياسي وأيضا خبرة فرقها الإغاثية الطويلة في العمل بعيدا عن الأجندة السياسية وتجاذبات السياسية، تمكنت من إدخال المساعدات إلى القرى في الشمال السوري. لكن العالم يشهد الصلافة الإسرائيلية واستهداف قوافل المساعدة الطبية، سيارات الإسعاف، تمنع خروج الجرحى. أنت بحكم خبرتك كيف تشاهد هذه المعاناة؟ ما هي التحديات التي تواجهونها على الأرض؟ بلا شك أن المشهد معقد جدا حقيقة، ربما من أشد المشاهد تعقيدا عندما ترى أولا استهداف الإنسان واستهداف كل ما يتعلق بحياة الإنسان. جاءت أزمة العدوان الإسرائيلي على غزة في ظل قمم مجدولة تعقد في السعودية، القمة العربية الأفريقية، القمة العربية والقمة الإسلامية. السعودية من منطلق دورها العربي والإسلامي الريادي في معالجة القضايا العربية كرست هاتين القمتين للضغط على المجتمع الدولي. اللجنة التي انبثقت من قمة الرياض العربية الإسلامية ربما هي أول عمل فعلي وضع المجتمع الدولي أمام مسؤولياته تجاه التعنت الإسرائيلي وتجاه العدوان الإسرائيلي المستمر. سير المركز وحشد المركز جسر بري وجسر بحري، نقل حوالي 4000 طن خلال فترة قصيرة جدا زمنية، يعتبر تحدي كبير جدا. استطاع أن يحشد هذه وأدخلها من خلال. سيد الرئيس، ها نحن نلتقي مرة أخرى في هذا المجلس تحت ظل ذات الظروف العصيبة والمؤلمة في قطاع غزة. منذ الجلسة السابقة وصل مجموع الضحايا المدنيين في غزة إلى أكثر من 14,000 قتيل، 67% منهم من النساء والأطفال، كما تعدى مجموع النازحين 1.5 مليون شخص هجروا من منازلهم نتيجة التصعيد العسكري المريع لقوات الاحتلال الإسرائيلي. إن الأحداث المأساوية الجارية في فلسطين تحتم علينا التحرك العاجل لوضع حد فوري للعمليات العسكرية وتوفير الحماية للمدنيين وإطلاق سراح الرهائن والأسرى امتثالا للأعراف والقوانين الدولية ومبادئنا الإنسانية المشتركة، وإيجاد حل سلمي لهذه الأزمة يخرج المنطقة من دوامة العنف المتكررة. يأتي اجتماعنا اليوم استجابة لتطورات مأساوية وعنيفة تشهدها المنطقة، ولتدارس الوضع الخطير ولتصاعد العمليات العسكرية في قطاع غزة ومحيطها، ولنعلن رفضنا القاطع للاعتداءات المتكررة والهجمات المتزايدة من قبل قوات الاحتلال الإسرائيلي، بالرغم من المناشدات المتكررة للوقف الفوري للأعمال العسكرية. كصحفي وأيضا كمواطن سعودي أشعر بالاعتزاز عندما أشاهد الجهد الإغاثي السعودي يذهب إلى الكثير من المناطق دون الحسابات السياسية، دون الحسابات الإثنية والدينية والطائفية. المشهد واضح ويتحدث عن نفسه. السعودية لديها التزام دائم تجاه القضايا الإنسانية. بذلت المملكة جهودا حثيثة منذ بداية الأحداث لحماية المدنيين في قطاع غزة، واستمرت بالتشاور والتنسيق مع أشقائها والدول الفعالة في المجتمع الدولي لوقف الحرب. روحي وما ملكت يداي فداه، وطني الحبيب وهل أحب سواه، وطني الحبيب وطني الحبيب وهل أحب سواه.
كان خبر جدا مفرح، يعني إني أكون عضو من أعضاء الأوركسترا وإني أمثل الوطن. الثقافة الموسيقية للسعودية بحد ذاتها يعني هذا فخر بالنسبة لي، فإن تم اختياري من ضمن عدد كبير كان مقدم كان جدا رائع. للأمانة ما توقعنا ردود الفعل هذه، خصوصا على فقرة البرميل. جت ردود فعل جدا رائعة. التعب اللي تعبناه بالتحضير للحفل راح كله بعد ما شفنا ردود الفعل. الحمد لله يعني عام جدا جميل ومثمر، يعني في كثير إنجازات، يعني أقربها فوز المملكة بالإكسبو. من واحة الإعلام أزف لكم خبر فوز السعودية بشرف استضافة إكسبو 2030 العاصمة السعودية التي سوف تصبح عاصمة العالم في إكسبو. وردنا هذا الخبر، ملف المملكة العربية السعودية هو الملف الفائز. نعلن بشكل عاجل فوز المملكة العربية السعودية تحسم سباق استضافة إكسبو 2030. السعودية فازت إذا فرح شفته في عيون الجميع. في كلمات تقدر تعبر حاليا. والله هذا حدث تاريخي، أنا أرحب بالجميع. حسيت إنه كل من كان موجود منخرط شخصيا بهذه المنافسة ويعتبروا انتصار شخصي. نجاح اللي حققناه وبهذا النسبة الساحقة حقيقة كانت يعني فرح لنا كلنا يعني كسعوديين ومواطنين. حقيقة أنا ما كنت أعرف عن إكسبو يعني بشكل كبير، لكن فعليا أول ما دريت عن الخبر بديت أقرأ بشكل سريع. احنا صحيح احنا ما نحتاج ان احنا نثبت مكانتنا للعالم، ولكن كل هذه الامور يعني قاعده تبين ان كيف ان السعوديه الان يعني قاعده تصل الى مكانتها اللي هي تستحقها، مكانتها اللي تليق فيها. اتوقع ان إكسبو الرياض سيكون الاروع. أكثر شيء أفتخر فيه إن كوني سعودي أو إني مواطن سعودي. شعب مرة عظيم، ما راح تعرف قديش عظيم إلين ما تلعب بطولة برا وتشوف قديش يعززوا لك. ولا اللي اختار الاسم بطل، لأنه مع تسارع الأحداث تفكر بأسماء كثيرة، فهمتني؟ تغيب عنك إنك فعليا أنت قطعت نصف المسافة. فهمت قصدي؟ ممكن أقولها هذه؟ يلا. لا والله. إن في المحطة 7 في أشياء كانت مفروض في المحطة 10 بس صرنا في المحطة 7، فإننا سابقين الزمن. قربنا على الانتهاء المحطات. خلال سنوات بسيطة شوف فين صرنا وين وصلنا وفين قادرين إن احنا نوصل في المستقبل بإذن الله. أصبح لدينا هدف، أصبحنا نسابق الريح أحيانا في الوصول إلى أهداف، وأصبحنا نشعر كأمة أن لنا موقع في العالم. الآن 2023 قبل 7 سنين في أشياء كثيرة تحققت يعني قبل وقتها. اليوم لو درت كل العالم من يعيش قصة اليوم، قصة تحول، قصة اقتصاد، قصة أعمال. در العالم اليوم، شوف أي دولة في العالم لن تجد اليوم دولة تعيش هذه النهضة وهذا التطور مثل السعودية اليوم. أنت تحس أنك قربت كثير من 2030 وأنت ما تشعر، خصوصاً وقع هذا العام 2023 الأحداث الكبيرة والنجاحات والفرحة اللي عشناها في أكثر من صعيد والإنجازات اللي لامستنا بشكل شخصي. تحس أنك وصلت 2030 لشوي وأنت فقط لسه في 7 سنوات وباقي 7. شعورك بيكون
لازم تتوقف كثير عند هالمحطة، إنه باقي 7 سنوات وأنت سويت كل ده. حنا سعوديين يوم العرب تفخر بساميها وبلا فخر من دونها عين ونفوسنا من دون راضيها. بلادنا من نخله وسيفين بالحق تاخذها وتعطيها. تحيا ويحيا خاتم البيتين ونجدد النهضة ونحييها. حنا سعوديين يوم العرب تفخر بساميها. أقوالنا وأفعالنا راهي أرهابنا الغيم ومناشيها. علم الحياة والطيبين يمين وعلومنا يعتز راويها. نستقبل المستقبل من الحين وأحلامنا تسبق خطاويها. في درب تحقيق الهدف ماضين ومناولين القوم سباريها. حنا سعوديين يوم العرب تفخر بساميها. مع الفخر حنا سعوديين يوم العرب تفخر بساميها وبلا فخر من دونها عين ونفوسنا